وفتحوا كنوزهم وقدموا له هدايا من ذهب ولبان ومر. ثم أوعز إليهم في الحلم بأن لا يرجعوا إلى هيرودس، فانصرفوا في طريق أخرى إلى بلادهم. حقا المجد لك يا رب، المجد لك. المسيح ولد، المسيح ولد. كل عام وانتم بألف خير. إن شاء الله يا رب هاي السنة تكون سنة خير وبركة للجميع، سنة صحة ونعمة. رسالة الميلاد واضحة، هان العذراء تحبل وتلد ابنا ويدعى عمانوئيل، الله معنا. الله هو دائما معنا منذ البدء وحتى انقضاء هذا الدهر. الله دائما معنا، لكن هل أنا مع الله؟ من البدء الإنسان رفض تعاليم الله وأخذ القوة والمال كأنه مصدر الحياة، مصدر الموت، وأله نفسه لأنه قوي، لأنه صاحب سلطة، سلطة أرضية. لكن الله أرسل أنبياء ليحذر الإنسان بأنه الخلاص هو ليس بالمال ولا بالسلطة ولا بالقوة. فأتت هذه النبوءة على لسان أشعياء النبي: العذراء ستلد ابنا. فأخذ الشعب يحضر لهذا المجيء كل على طريقته، لكن هناك في شخص خاص جدا، مريم العذراء، هيأت نفسها لمجيء المسيح بطريقة تختلف عن كل الشعوب، عن كل الأنبياء، عن كل الملوك، بالصلاة، بالطهارة، بالتواضع، بعمل مشيئة الرب. فولد المسيح في مغارة، تنازل عن كل شيء مادي، تنازل عن كل شيء زمني، لكي لا يستطيع الشيطان أن يدخل عبر المادة إلى البشرية. تنازل عن كل شيء حتى يخلصنا. وهنا نسمع الملائكة تقول للرعاة: لقد ولد لكم اليوم مخلص، وهو المسيح الرب. أيها الإخوة، هذه التحية، هذه البشرى تلقى علينا اليوم لتدعونا للدخول إلى هذا الخلاص. إذا سمعنا هذا الكلام اليوم فلنعلم أن حقيقة الخلاص والتجسد الإلهي هي اليوم، الآن، لأن المسيح هو هو أمس، اليوم، وإلى الأبد. السؤال اللي طرحه المجوس على هيرودس: أين يولد المسيح؟ الجواب: لا أعلم. هذا السؤال يطرح اليوم على أبناء هذه البلدة. كل واحد منا يسأل: أين يولد المسيح في حياتك اليوم؟ أين تجده؟ أفي الطعام والمائدة؟ نسيت المسيح قال: أنا خبز الحياة؟ أفي الشرب؟ نسينا نقول المسيح: من عطش فليأتي إلي ويشرب؟ أفي الزينة والأضوية؟ نسينا المسيح قال: أنا نور العالم؟ أفي اللباس؟ نسينا نقول إنه أنتم الذين بالمسيح اعتمدتم، المسيح قد لبستم. أين نذهب في هذا العيد؟ كما قال بطرس: أين نذهب وكلام الحياة. له؟ وأين نسجد له؟ في هذه الكنيسة. في هذه الكنيسة الآن هي مغارة، والمغارة بوجود المسيح أصبحت سماء على الأرض. نحن بالسماء، فكل واحد منا يقدم له قلبه مغارة. مستعدين نقبل المسيح وسطنا؟ مستعدين نقبل المسيح وسطنا؟ إذا افتحوا قلوبكم حتى نقول المسيح ولد، المسيح ولد، المسيح ولد. العيد هو هون، وفي ناس اشتغلت شهر، أنا ما كنت موجود بالصورة خصوصي، ما بعد كرت معايدة لأهل البلد خصوصي كالعادة. رح نشوف بعدين شو اللي صار، ليه أنا ما بعثت كل بيت كرت تهنئة. جو العيد انعمل إنه في ناس سهرت واشتغلت، فأعطوني لائحة.